يلا يا رخيص. يلا يا حيوان يا واطي يا مطبع يا رخيص يا زبالة. مطبع مع ال سعود تبعونا. هاي وجه المقرب. يا زبالة يا رخيص يا زبالة. ايوه هاي وجه الهلس رخيص. طبع مع اليهود. سمعت من سلمان العميد. ايوه هاي اطفال فلسطين كلهم بتف عليك يا مقرن. خلي ترامب يحلبكوا. خلي ترامب يحلبكوا. صلي. صلي برا يروح صلي عند اليهود. على الكنيسة تروح صلي. بيت الكنيسة برا. صلي من هون من السلسلة من السلسلة. تروح صلي ببيت برا الكنيسة. صلي ببيت الكنيسة تبعك.